السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي راكم دايرين الزينة تاعي، كي راكم دايرين عويناتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير بصحة جيدة. اليوم ان شاء الله جبت لكم روتين النشاط والحيوية، روتين متنوع فيه وصفات رائعة البنات. نهار الماء نهار تزرزق كما تعرفوا، قيسي الماء في الدار وسيقي وحكي. اليوم جبت لكم واحد الخلطة من اروع الخلطات اللي موالف نجربهم. كما تعرفوا رانا مع الاقتصاد والتوفير، ان شاء الله بربي راح نحط لكم فيديوهات في القمه. يعني لازم علينا نديروا هذه الخلطات في البيت باه نوفروا علينا، باه ما نشروش مواد التنظيف ونوفروا هذاك المصروف. يا خياتي، هذه الخلطة اللي راح نديرها لكم اليوم روعه روعه الشيرات، راح تخلي الدار تفحفح، راح تنقي الارضية تاعك من الشهوبيه الكحوليه، المهم اي حاجة اي وسخ راح تنحيه لك. وزيادة على ذيك تخلي الريحة في الدار يا خياتي، تحسبي راكي قاعدة في وسط النوار. وكملت الروتين تاعي بوصفه تاع بغرير. يا اختي شنقول لك، خلطي طيبي وكولي يا اختي يا اختي، واحد البنه هايلة هايلة. هيا للزينات تاعي ما تنسونيش بهذاك ال j'aime الحلو كيما نتوما. ويلا نبداو اول خلطه اللي راح نديروها للارضيه او للمنزل. كيما راكم تشوفوا، شوفوا درت انا bouchon تاع غسيل الملابس. انا استعملت فافون هذاك ال rose، عنده واحد الريحة يا خياتي روعه روعه، وزيادة على ذلك السومه نتاعه رخيصة. ايا وزدت معاها كمية تاع الماء، وراح نزيد معاه هذا مصبر تاع الزيتون اللي يخدموا به الزيتون، ينقي روعه يا خياتي. راه يدير 18000، يعني موش غالي ويشد لك مده طويلة، يعني ما تلقيش به كل يوم. ايا ديري كمية تاع فنجال برك في نص بيدون تاع الماء، ما تكثروش الماء باه ما يروحش المفعول نتاعه. ايا وقبضي قيسي في الدار كيما راكم تشوفوا خياتي، قيسي في الدار راكم تشوفوا الرملة حالتي حاله، bon صبره داير فينا حاله. هذا وراهي طيح الشتاء اذا راكم تسمعوا فيها. اللهم غيثا نافعا تشفي به مرضانا المسلمين. كما راكم تشوفوا خياتي، نقبضوا المبالي هانا نحكو نحكو نحكو، ومن بعد نقبضوا ال flottoir. شوفوا خواتاتي هذا الصليبو يجيكم زعما كاين اللي تقول لك انا نشري الغالي، انا ما نشريش هذا الصليبو، بصح هذا ريحته اروح نقول لك هو رخيص في السومه، صح ريحته fort. انا ولا وليتش نستغنى عليه والله العظيم، صدقوني ما وليتش نستغنى عليه. اني شريتها كملت لي القرعة، شريت واحد اخر. ماهيش publicité خياتي، انني قلت لكم اني نقتصد ونوفر باه نحقق اهدافي. ها خيتي انا وين نبان باه يجوا ليا ويقول لك ديري لنا publicité. ها ديري شوفي شريت، شوفي هذا، جربي خطره برك، جربي خطره وشوفي. انا ما نقولكش ودي شريه بالسيف، جربيه خطره وديريه. شوفوا هنايا الارضية كي خرجت لي ما شاء الله تلمع الميع والناقيه، وريحه الدار روعه يا البنات، تريح غير بريحه الورد. ايا وجبت لكم هذه الوصفة. ها اختي العزيزة، ها وديري هذه الوصفة على بالك راجلك يجيب لك حاجة شابه. ها شوفي هنا خيتي شا غادي تجيبي، غادي تجيبي زوج كيسان تاع السميد رطب، اذا عندك متوسط معليش خيتي ديري به. زدت عليها كاس تاع الفرينة، غادي نجيب ملعقة كبيرة تاع خميره الخبز، ونزيد عليها ملعقة كبيرة تاع سكر حبيبات باش تفاعل معنا بالخف الخميره تاعنا، وزدت لها كمية تاع الملح. الملح يبقى على حسب الذوق تاعكم الشيرات. هنا راح نخلط النواشف مع بعض، وراح نزيد معاها الحليب. هنا الحليب اختياري، تبغي ديريه تبغي ما ديريهش، صح انا درته باه يعطيني هذيك الخفة تاع البغرير. شوفوا كاس تاع حليب، ونزيد معاها زوج كيسان تاع الماء، يعني 3 كيسان، كاس حليب زوج كيسان تاع الماء. المهم يكونوا دافيين ما يكونوش سخونين بزاف الشيرات، هكا تحرقوا الخميره تاعكم وبالتالي ما ينجحش معاكم البغرير. شوفوا نقضبوا نخلطوا غير بالمغرف كما راكم تشوفوا، ومن بعد نجيب bras mixeur hachoir، المهم خيتي اللي عندك خلطي به كما راكم تشوفوا بهذه الطريقة. هذه الطريقة ما تخليناش ندلكوا البغرير تاعنا، parce que الطريقة الاصلية والتقليديه ندلكوا العجينة ونبداو نخفوا بها بالماء. اذا راكم باغيين نديرلكم الطريقة التقليدية، وطبعا ما كاش كيما الطريقة التقليدية، يجي بنين. جي فيه بنة زمان، جي ماشي كيما تاع ال mixeur. صح يجيك خفيف، يجي صح ما تحسيش ببنة الزمان صراحة، والله ما تحسي ببنة الزمان. اذا بغيتو نديره لكم اكتبوا لي في التعاليق، ندير اي وصفه تبغوها نتوما. ايا كي نخلط الخليط تاعي تاع السميد والفرينه وكامل غاية، راح نزيد عليهم ملعقة صغيرة تاع خميره الحلويات. هنا ملعقة صغيرة ما يعادل نص كيس تاع خميره الحلويات، وراح نخلطو. ما تكثروش الخميره، لازم ديروا توازن، هكا يجيكم البغرير تاعكم شباب كيما راكم تشوفوا. لازم نخلو الخليط تاعنا يديرنا هذوك الفقاعات ولا مبابل، هذا هو السر باه يجيك البغرير تاعك مثقب خيتي. ايا وكما قلت لكم خلطي طيبي وكولي، ما تخليه لا يخمر لا والو. جيبي المقله تاعك سيداتي، اذا كانت تلصق المقله تاعك اختي دهنيها بشوية تاع الزبدة، مش تكثري الزبدة حتى تولي خلاص راح تقلي البغرير تاعك، لا قضبي غير فتاته تاع الزبدة وفوتيها في المقله وصاي. ايا وديري البغرير تاعك. شوفوا هذه الخبزة الاولى، انا شوفوا البغرير صراحة ما يجينيش مدور نيشان، الا لا درتها على المقله complet يجيني كيما النجمة، صح يجيني مثقب باه ما يجوش هذوك المتنمرات. خطره درت بغرير في قناتي وحده، وديك قناتي من قوة ال signal، ال signal ربي يهديهم، داروا لي محتوى احتيالي يا الشيرات، دايرة غير طبخ فيها، داروا لي محتوى احتيالي، درت لهم البغرير قعدوا غير يتنمروا، هذا ماشي بغرير، هذو نجوم، هذو كذا. راكم تعرفوا الدنيا راهي موت، الدنيا راهي غير ترفد، الناس راهي غير تموت، وانتم تقعدوا تنمروا، تقعدوا تضحكوا. يا اختي ديري بينينا حنة يديك، والله ما نهضرون بالعوف فامنا، انتيا ما تبنيش حنة يديك. بالك هذو المتنمرين تلقاهم هكا بيضوا ما يعرفوش يقلوه، تجي تضحك عليك وتتنمر عليك. اختي جربي، ديري لراجلك، ديري لوليداتك، ديري ماكش مزوجه ديري لامك وبوك، فرحيهم. خياتي والله كنصيحه من اختكم، كنصيحه ما ديريش على ذوك اللي يضحكوا عليك، ديريهم سلوم ونجحي، ديريش عليهم، parce que الا درتي عليهم تبقاي تاليه، تولي دائما حشمانه لا ديري ديك الحاجة. لا بغا راكي عند عجوزتك، لا بغا راكي عند، على بالي ياك شوفي ياك كاع تسكني وحدك، وكي يجيو عندك الضياف البغرير ما يتثقب، المسكوتشو دير دودانات، المحاجب هذوك ولا مسمن اللي ديريه ما ينجحش معاك، يجي معجن، يا كل شيء ما يجيكش شباب كي يجيو عندك الضياف. بصح معليش خيتي ديري اللي بغات تضحك تضحك، اللي يا اختي تضحكي ايا شمري الكوزينة، راكي باغية تقهوي شمري الكوزينة، جيتي ضيفه قدرك بشانك عيبك اذا ما قمتش بيك. surtout الانسانة المريضة يا خياتي، انسانه مريضه ولا يجوا يضحكوا عليها، يروحوا يديروها في الجمايع، ومن بعد تقعد لك تقول لك ايه شراهي قارع فينا، دير يدها على خدها وتقول لك هي شراهي قارع فينا، وهي تهضر على جارتها ولا تهضر على اختها ولا تهضر وتقول لك رحت صبت الدار مروبله، ما دارت ليش حتى فتاته كاطو، ولا دارت لي بغريرات، ولا دارت لي حيه بنس قهوة، وهي مريضه قدامها تبربص. خواتاتي نعلو الشيطان، اقسم بالله ما ندو حتى حاجة من الدنيا هذه، ندو غير شدارو يدينا، شدارو عينينا، شدارو كرعينا، شدارو كل حاجة فيك انتيا شدارت. شوفوا قال لك على بالي كاين ناس ما تبغيش تسمع كيما هذو الهضرة، ما يبغوش يسمعوا، يقول لك كثرة الهضرة، تهضري بزاف. اختي قال لك حاجة تعرفيها قوليها، نصيحة قوليها. هذوك اللي ما يتقبلوش النصيحة واللي ما يبغوش وحده تهضر كيما هكا، هذوك يا اختي هذوك يبغوا الدنيا، ما يبغوش الاخرة، ما يبغوش يخدموا لدنيتهم ولا لاخرتهم، يبغوا غير في الدنيا هب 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 هب، هذا ما يبغوا. حاولوا تقولوا كلام طيب، كلام جميل. كي تدخلي للدار تلقيها مروبله، تلقاي مولاتها مريضه، حاولي تواسيها، تخليها تحس باللي جات عندها اخت. ما جاتش عندها وحده وخلاص، يعني تقعد تشوف هاكو هاك الدار مسخه. حاولي تعاونيها، هي لو كان تغسلي لها الماعين صحة واعرة يا خياتي. حطي روحك في بلاصتها، تحسي بلي انسانه هذيك دخلت لك للدار وراهي تضحك عليك، كيف يكون الشعور تاعك؟ ماشي تتحطمي تولي تقولي لو كان راني بصحتي ما تجيش هذه تضحك عليا. والله انا صدقوني انا كي نمرض، انا عندي مرض البنات ادعوا لي برك بالشفاء، وعلى بالي المرض تاعي ما يداواش، بصح معليش ادعوا لي بالشفاء. قادر ربي على كل شيء، قادر يشفي مريض من اي مرض. شوفوا كي نقول لهم كاسمه ولا اي حاجة، كي يقولوا لي اوف نقول لك نشبع بكا، قسما بربي العظيم غير نشبع بكا، نقولها لو كان جيت بصحتي ما كاش اللي يقول لي اوف. المهم خياتي كنت نشاط حيوية ومن بعد نكدت عليكم، سمحوا لي. ياك خطرات نتحمس، خطرات تشوفوا كي نجبد كلمة نتحمس نولي اهدر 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 اهدر. المهم خياتي ان شاء الله نكون فتكم، يا لو كان بشي كلمة ديتوها استفدتوا منها. ها مخياتي البغريره تاعي شوفوا كيف خرج لي، الله الله مثقب. جبت هنايا شوية تاع الحسيله مع شوية تاع زبدة وذوبتهم فوق النار parce que كانوا جامدين لي في زوج. ايا ودرت على البغرير تاعي كما راكم تشوفوا كمية ما شاء الله. طبسي هذا لينا، والطبسي ال deuxième راح نمده لجارتي ان شاء الله، يا ربي تجعلها صدقه مقبولة. دائما خياتي نوصيكم كل ما ديروا حاجة مدوا منها، يا لو كان ديروا كاطو مدوا 3 حبات 4 حبات، هي تعتبر صدقه، والصدقة تطفئ غضب الله كما تعرفوا خياتي. راح نقسم معاكم وتشوفوا كيفاه جاني خفيف علامة. على بالكم شوفوا كي ديري في فمك يذوب يذوب، يدخل ذوبان، يدخل بنه بنه. يلا خواتاتي نتمنى اني فتكم، نتمنى انه الوصفة هذه تجربوها، تكتبوا لي في التعليقات. يلا خياتي تعليقاتهم اللي طلعوا لي فيديو، راكم باخليني بزاف، راه شحال من فيديو درته ما كاش تعليقات. انا ما عنديش الزهر في التعليقات، مانيش عارف ليا. شوفوا les j'aime والتعليقات، كاين فيديو الحق لي 4000 ما كاش فيه تعليق، ما كاش فيه les j'aime، هكا ما يطلعوا ليش كاع الفيديوهات ونفس خياتي. يلا شجعوني، الرحمة على الوالدين ان شاء الله، ربي يحفظكم وربي ينور لكم طريقكم وربي يثبتكم على الصلاة، والى اللقاء.